هلا والله اساطير اتربر معكم، رجعت لكم اليوم مقطع جديد. طبعا قبل ما نبدا بالمقطع، شكرا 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 جزيلا. المقطع الاخير وصل 150 like وحوالي 400 مشاهده، والمقطع اللي قبله وصل حوالي 500 مشاهده و220 like. فشكرا شكرا جزيلا للدعم الاسطوري اللي قاعدين بتقدموه. خلينا نشوف اذا هذا المقطع بنقدر نوصله 100 like، انا متاكد انكم قدها. المقطع اليوم راح يكون دو عشوائي، لقينا ناس كتير غريبين، بنفس الوقت في ناس كتير سحبوا علي وتجاهلوني حتى ما حطوا مايك. قبل ما نبدا لا تنسوا تحطوا كود UP 544، كود ال item shop تبعي. اذا حطيتوه راح تدعموني كتير وكثير، هذا راح يعني لي. فخليكم مع المقطع واستمتعوا. الو السلام عليكم يا مستر حنر، تكفى حط مايك. مستر حنر 505، الو تسمعني؟ الو مستر حنر حط مايك. سولتي تاورز، يلا نزلت سولتي تاورز. مستر حنر في واحد بلعني. يا سلام، مستر حنر يهرب من برج المكيفات، يذهب إلى البيت الصغير. يا سلام يا مستر حنر، يفتح الباب، يأخذ ال pistol وما معه shield، قاعد يحاول يشبك المايك بس مو قادر. مستر حنر يذهب إلى الدور الأول، الدور الثاني، ويلاقي في وجهه. يا رباه مستر حنر، استغفر الله العظيم. يلا طلب صداقة من مستر حنر. يلا يا مستر حنر، طلب الصداقة. دقيقة، مستر حنر شحات قبول يا مدير. يلا الحين بروح لوبي بس. الو مستر حنر، اسمعك اسمعك، سمعتك يوم قلت الو. اسمعك. ها؟ مستر حنر ارسل لي please. Let's go مستر حنر. يلا نلعب duo duo ولا creative؟ Duo duo. مستر حنر، مستر حنر، ها هلا تسمعني؟ عطني رصاص sniper please. شكرا يا مستر حنر. عفوا. ما عرفت ايش اسمك. شو رايك تعطيني؟ اسمي الحقيقي رجوان. وانت بعد ايش اسمك؟ انا لي القاب كثيرة، يسموني القناص، الصياد، المحارب، لكن تقدر تناديني حمزة. انا الحين بنتحر وانت بتفوز. حطني وانا ارمي نفسي. Okay يلا let's go. Okay بقول لك شيء، بقول لك شيء، ترى انا يوتيوب. Yep هذا server خاص. السلام عليكم سوليد music. والله level ك 42 ما شاء الله، والله شكلك معرق. الو سوليد music، افتح mic please please please. Can you open the mic please? Please open the mic. You will open the mic now? Please open the mic man. إذا أنت سامعني هلا نط نط إذا أنت سامعني. أنت عربي، الله يعطيك العافية، أنا بحكي معك أجنبي من البداية. اسمع عن جد افتح مايك، والله بدي أحكي معك، بدي أسمع صوتك. ايوه سمعت. عطنا ال leader بس عشان تبنكي، بس مرة واحدة. بنجي بنجي قصدي، بنجي بنجي قصدي. طيب طيب. انت من ايش كنت تلعب؟ العب اوروبا. العب اوروبا. اي season؟ season ال season الرابع. ال season الرابع. يلا حط ready. What؟ احنا اول اثنين دخلنا ال server، like what؟ لا يكون server خاص. وش server خاص؟ ان شاء الله. الا server خاص ان شاء الله في الاحلام. server خاص، server خاص. وش server خاص اقول لك؟ وش server خاص اقول لك؟ الا كيف؟ طب كيف ما في هذا؟ ما ادري اقول لك انت، ما ادري اقول لك انت YouTuber تضحك علي. ايش اسم قناتك؟ او وش قناتي اقول؟ او وش قناتي؟ اقول لك انت YouTuber، انت YouTuber. اقول لك انت YouTuber، انت YouTuber مو بنا. تعال تعال انزل تعال تعال انزل انزل الابراج المالحه. طيب انت مسوي server خاص؟ ها؟ ها؟ انت مسوي server خاص؟ لا هذا مو server خاص، انا لا هذا مو server خاص، انا مو YouTuber. الا الا server. لا تحطها الظاهر ترى انا ادري لا تحطها الظاهر ترى انا ادري من اول شايف اسمك قبل اعرف. انا شايف اسمك قبل اعرف. جنني كيف level ما هو. ها؟ ها؟ وش كنت تقول والله ما سمعت. كيف ال level مو كنت تقول والله ما سمعت. ال level اللي تحت يكون تحت ال hero. ليش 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 تحط؟ هذا server خاص وطقطق معك من اول. انا YouTuber. مبروك عليك الفوز اللي مبروك عليك الفوز اللي بمجاني. ايش اسم قناتك؟ Ultra Power Gaming. Ultra Power Gaming. WFED. افتح المايك يا please، please افتح المايك. Station 4 افتح المايك please. WFED افتح المايك please، افتح mic please، please انك تفتح مايك. لا. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh.